قال العشائر العربية تهدد باجتياح لبنان. شو الخبرية هذه؟ أنا ما أخشى، ما أخشى أن يحاول نتنياهو عبر الضغط على سوريا استعمال السوريين في لبنان، النازحين السوريين، من أجل خلق. وهون أنا مشغول بالي حول كل هالمؤشرات. طيب يا خيي، فجأة في أويغور وتشيتشين على الحدود. يا خيي شو جاب الأويغور؟ يا خيي هودي بالصين، هودي مسلمين صينيين، شو شحنهم من الصين على الحدود اللبنانية؟ شيء نفتح مشكل بموضوع الأسرى المسجونين الإسلاميين، السجناء السوريين، إنه والله إذا لبنان ما ردهم. أنا أخشى من إنه كل هالإشارات هي إشارات تنذر باضطرابات حول هذا.